كنت قاعد بتفرج على سبونج بوب. انا كنت عايز ارجع لايام الطفوله، كنت قاعد بتفرج على سبونج بوب، فافتكرت ان في لعبه نزلت طبخ وكده، فقلت انزلها لكم. في دمار شامل. انزل لي يا ابني بالانترو. وازيكم شباب، عاملين نرجع لكم فيديو جديد من قناة فتاة. مش عارف لو انا عملت المقدمة مرتين، بس يلا النهارده نلعب سبونج بوب. نعدي بس شوية كده مراحل، اللي هي مراحل التدريب وكده، وجبت الحاجات الأساسية للطبخ وكده في فيلا نبدأ بأول جيم. هنلعب طبعا جيمين. هلعب في جيمين لو انتوا عايزين لعبة صعبة يا جماعة. بنجاح. اذا التاني على اللعبة انا الاول. يا بوي، وصلت انا الاول. ايه ده؟ وصلت الاول، انا السابع. يعني سيبوكم من الاعلان اللي فيها الثانية ده، سيبوكم. يلا بينا نلعب. تمام، الجيم ده خلينا نلعب جنب عشان برضه يعني الجيم، يعني انت 3 دقايق، يعني الجيم قصير قوي، يعني مش هاجي اقول لكم على دقيقة على 3 دقايق يعني ويلا ننزل مقطع، لا عشان خاطركم انتوا بس يا فطافيت. بصوا، هو في نوعين من الفطافيت، النوع اللي هو لابس نضارة وسجارة في بقه، والنوع التاني اللي هو فطفوطة زي كده. انا من نوع الفطفوطة كده، بيدعموني، وهم دول اللي هم السجارة في بقهم كده والنضارة. الجيم الهارد. جهز، حط. تمام، هيديني 280 جنيه. لا بديتنا بسالة.
ركز دي اللي انا بخبط فيها. كوفي لبنج كوفي بالظبط. واحد ازرق وواحد سادة، اتنين زرق. الواحد الازرق بتاعك، خدي السادة وخدي انت كمان كان جيم صعب بس انا عديته كله. عايزين جيم كمان بس ده اخر جيم هنلعب 4 ايام. من الاعلان اللي كان من 3 ثواني ده بالظبط. تأكدوا الجدة اخر جيم هنلعبه النهارده. عايز افتح حاجة. افتح ايه؟ اطور الكوفي. طورنا الكوفي. يلا معانا 2 كوفي دلوقتي. متحمس شباب، متحمس. كعكة الجديد بتطول المدة. خلصنا كده الجيم وبرضه هنا وصلنا لنهاية المقطع. لو عجبكم الفيديو ما تنسوناش بالشير واللايك والسبسكرايب. طيب سلام. انا اسف يعني الفيديو قصير، يلا سلام.